اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا غير، والله مو بغير مرة يعني، بس في شيء في ال item shop نزل، اول مرة اشوفه في حياتي قدامي، حياتي اول مرة اشوفها في اللعبة. okay، خلونا ندخل item shop ونوريك. مثل ما تشوفون سيارة اول مرة اشوفها نازله بهذا اللون. بالعادة تنزل باللون الاحمر، بالابيض نزلت مرتين ما ثلاث مرات، باللون الاسود اول مرة اشوفها نازله. يمكن اكون غلطان وما انتبهت ل item shop، لكن رحت المواقع عشان اتاكد. Dominus Black ما لقيت، تحت موقعين من اشهر مواقع Rocket League ما حصلت Dominus Black، عشان كذا مسمي المقطع اندر سيارة نزلت، حرفيا اندر سيارة اول مرة اشوفها، Black Edition. طبعا كود VSL، واذا تبون credit موقع Rocket League Exchange. الله يسعدكم جميعا، خلوني اشتري السيارة بسرعة. كود VSL شباب، نجدد الكود من 14 يوم، وبسم الله وديني. الحمد لله اقتنينا السيارة Black Edition. نحاول نسوي فنيات جنب ريستات كذا، نحاول. okay نحاول مستيات، اني ما اعرف اسوي مستي يعني، بس يا اخي لازم يا اخي اغير شوي يا اخي، والله العظيم ادري انكم تشوفون المقاطع تقولون لهم ما زيد تغير لعبك، والله العظيم اني ابغى اغير لعبي يا شباب. تغيير لعب مو على كيفي، حرفيا العب كثير الفترة اللي راحت، ال season اللي راح، بس ما تغير شيء، حرفيا ما تغير شيء. اوه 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 اوه, أوه. okay خوي، يمديك روح. اها great pass، والله حتى هو قال great pass. يوه calculated بالمخ يا حبيبي، شوف كيف، والله العظيم تدرس. بسم الله، انا ما ادري كيف ال cam وكذا، هل هي كويسة؟ تكفى وين خوينا؟ والله مبرح الولد، تكفى. صاير وش صاير حرفيا؟ تكفى يا خوي، close close close. يو يا ال block، لا خدمة نزل مو طبيعية هذه. هدف بعد. ايش فيه؟ شباب اللي ما اشترك يشترك، ادري انك ما اشتركت يعني، يمكن تكون ما اشتركت، اشترك على طريقك. خلونا نوصل 800,000، والله طولنا بشكل شهور عشان نوصل 800,000. ايش فيه؟ حسبني بصدمة. okay يو الحمد لله، يا رب ما يضيع. الحمد لله خوينا ما معه boost، والله ضيع. والله خوينا اللي ضيع، يا ساتر يا ساتر. الله GG شطف ال boost مرتين. طيب كمل، روح خذ boost من ذا العرض. انا ودي تكون كذا game حامي مرة. والله يمديك يا خوي، فلك. يو close انشب عيني، يا ساتر والله يا بلكها خوي. assist في ذا ما خلى اي كورة، كل شيء بيطقه يا عمي، اديها شوي. والله العظيم اني توقعتها في العارضة. انا ما ودي تهج يعني 3-0 الى تعادل، ما ابغى كذا. والله خوينا بدا يتخاذل صراحة، حرفيا بدا يتخاذل. والله العظيم دريت وسويت كل شيء، بس روح يا اخوي روح. Great pass. ناوية صدمة، وخروا وش في خوينا، ما في الا تفجير. Nice nice، يبغى يصدم. يوه الحمد لله انا سويت كذا يا اخي. ال Dominus رهيبة في البلوكات، والله رهيبة مرة. Okay close 1، والله جريت بجرة، يبنش على طول يعوني. انا اخاف اني اصدم خوينا، والله هذا اللي سواه. Easy easy easy، يا عيني يا عيني يا خوي، يا عيني يا عيني. ايه نشوف جول. يوه اقطع ام الاستقعاد يا شباب، والله استقعاد الارض، اقسم بالله استقعاد الارض. لا عطني يا اخي مين GG well played. Like كذا ما سويت like ها. انا داري ال game الاول يعني عجبك ان شاء الله، يعني صح ما في اهداف خرافية، في اداء، في اداء. بسم الله خوي. هذا اللي كان ضدي قبل شوي. No problem، بس والله انها problem. لا okay، حتى الصدمة ما انفجر. خاف انه يفجر خوينا، بس هذا اللي اخاف منه. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. نفس الخوي ضدنا ground. Easy خوي، يعني يعني لا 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 يا ساتر. والله العظيم مدروسة يا ساتر. خوينا موجود، shoot. الحمد لله، لا لا الحمد لله، لا لا هذه الحمد لله اني وخرتها من القمطة علقت. والله assist انجب انجب. لا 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 بيشوت برا برا الحمد لله. اوه save goal. ايه يا شيخي يا ساتر الزاوية، والله يا زاوية يا ساتر. دمولز يا اخي. لو جت يا ساتر حظي يعني الجاية. الحمد لله ايش بحسب لي save يا عمي. خلاص يا عيني what save. شوف كيف قاعد يخش على اي شيء هذا. امشي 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 هيك. اخ والله جافة. والله العظيم ما توقعت خوينا بيخش، بس الحمد لله اني وقفت الحمد لله. يو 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 روح. ما يتفجر. ايه ما يتفجر يا شيخ، والله ما يتفجر عمي. GG يو ال game. انا خوينا نفس 3 مرات. ساتر. كورلك كورلك تكفى. بعيدة مرة بس يا عمي انا بلكت. كيف تروح هنا؟ هذا نفسه اللي ضدنا؟ لا والله شكله مو بنفسه. ووب قريت pass. والله الشوطه فيها متعه يا اخي. فعلا ان شاء الله game جميل ان شاء الله يا رب يا رب. في لقطات على الاقل. شكله بيصير زي اول game كذا، اهداف غريبة بعدين فجاة يقلبون النتيجة ولا يتعادلون ولا يقربون حتى. Close والله close. شوف كيف صدى حتى. يا ساتر يا ساتر والله العظيم سلطة سلطة الوضع هنا. جول يا ساتر block. خلص. Nice shot والله nice shot. يا ساتر والله صدتي فلسفة تكون صدق يعني. اوه يعني كان يمدينا صدها افضل من كذا واضمن نفسي يعني. فجر فجر عادي فجر فجر فجر. ها صارت ذي بالضبط من 3-0 3-2. الله يستر من الجاي. يا اخي اسطورة يا اخي اسطورة يا اخي اسطورة. Nice. Great pass great pass great pass. اللمسة الاخيرة تحسب يا شباب. ضاعت شوه ال shot. ضبط خوينا. كان يمديني اجيب هدف ترى يعني. يجي play. لازم game اخير يكون ممتع شوي لازم. ايه والله ما ينتهي المقطع على هذا ال game يا شيخ، والله ما ينتهي. كان المفروض يكون اخر مقطع اخر game. يا ساتر حرام يا اخي، صديت كورتين يا اخي. برا برا برا. لو في boost. يا ساتر، والله ما ادري كيف ما جت ذي. ball chase 1000 ذول. الله قايل لكم ball chase، ball chase مو مخليه. لا اله الا الله. انا كل اللي ابغاه خوينا يسجل هدف بس. ابغى مليون، ابي مليون، تكفون ابي مليون. وش ذا؟ ما شاء الله تبارك الله. وما قلت ابغى خوينا بس سجل هدف، بس هدف. اوف، هدف 3 ثواني. سبحان الله. close one، والله close. حلو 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 مرة. اوه لازم استقعد شوي، لازم استقعد شوي. هدفك هدفك هدفك، no shoot، هدفك. لازم استقعد شوي، ما في هدف ولا بكذا يعني ولا ايش؟ تكفى هدف. ايه ال shoot. ايه يا شيخ، اعوذ بالله ال game. nice، الحمد لله. امشي. ايه الحمد لله. بالعافية، اللي ما اشترك يشترك. سلام عليكم.